لك فيها وعليها هذه الكورونا. كاين ناس اللي ما كانوش، bon، ما نقولوش حاشا لله، ما نقولوش ماشي متربيين، ما كانوش مهتمين بالنظافه. درك ولا يقول يمس تليفون، استنى، اعطيني الماء، اعطيني الجل، اعطيني الصابون. وهذه صح تخلق شوية نوع من exactement. mais واشن حاجة واحدة تعلمتها سمير، normalement شاطرني، كاين حاجه، نحيو le stress parce que le stress يزيد. وينقص في l'immunité. والمناعه. donc حاجة واحده، نسال الله العظيم كما يقول رب العرش الكريم ان يرفع علينا. ان شاء الله يا ربي يرفع الوباء.